ليلة العيالات، الفم خاتم والعينين الكحل والفورمه واللباس. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله وباحوال طيبه، وعدنا لكم من جديد. المهم خوتي خواتاتي، هذا الفيديو لقيته على السوشيال ميديا وقلت علاش لا نشاركه معاكم. صراحة ضحكتني الطريقة اللي كتهضر بها نعيمه البدوية، وبغيتكم تفرجوا معايا وتشوفوا تتابعوا الفيديو حتى الاخير. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الفيديو. لباس واللي بغى بغى واللي كوابرا ونظيفه. انا جلست حداها وشميت ريحتها، وعاد والده مشيت عندها نبارك لها بنتها، عاد ولدت غير 3 ايام 4 ايام، كنسلم عليها بحال شي صبية صغيرة. وانتي راني شاماك، كنتي كتحني لي. اوف اوف اوف. خوتي المتتبعين، خواتاتي المتتبعات، كنتمنى تتبعوا الفيديو الاخر، ولا يعجبكم الفيديو ديروا لي لايك واشتراك اللي ما مشتركش في القناة مع تفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وخليكم مع امي نعيمه والشمان عندها يا لاله. ايوا نكملوا الفيديو. شميتك وعاودت يا العزيزة، عمر ريحتك من بالي لا حيدت. انا وحده شميت فيها العرق في واحد العرس، بقى الان داك العرق ملي كنشوفها كنتفكرها. كان العرس والبيت عامر بالعيالات، وداخله انا كنسلم، ايوا وعنقتها والصهد. غير كنشوفها كنتفكر داك النهار. ما كاينش الماء والصابون.